السلام عليكم الإخوان. في ظل الظروف اللي كيمر منها العالم وهالجو ديال الملل والكآبة اللي كتعيش، باش تكسر الروتين واحد الليلة قررتي انك تطلع كرسي السطح وتطلع تشم شوية ديال الهواء. هو يتبعك ولد اختك الصغير باش ينكد عليك الصفاء ديال الليلة السعيدة ديالك، وشاف فيك بعينين بريئتين وسولك: خالي، علاش السما كحلة في الليل؟ انت بطبيعة الحال تصدمتي من هول السؤال، سؤال اللي عنده أبعاد فلسفية وعلمية عميقة. اوديش من عميقه ولا ما عميقه، راه الجواب ساهل. سما كحله في الليل حيت الشمس ما كاينش. يا قلت لك اصاحبي سير بحالك، يا قلت لك ما تصدعنيش، سير صوب الغداء وما ديرش بزاف ديال الملحه، راها ما مزياناش. الجواب اللي عطاه البوالي كيبان للوهله الاولى انه جواب منطقي. الشمس ما كايناش اذا السما كحله، ولكن هذا ماشي هو الجواب الصحيح. كلشي كيعرف ان السماء عامره ملايير النجوم والمجرات، بحال الا رانا في وسط الامازون مثلا، فين ما دورتي وجهك خصك تلقى واحد الشجره. كذلك ومثال في السماء، يعني بما انه كاينين تريليونات النجوم فراه السماء خصها تكون مضويه، الا انه الملاحظه ممكن تثبت العكس وان السماء كحله في الليل. هادشي اللي كيتسمى بمفارقه اولبرز او لا اولبرز بارادوكس، وهي المفارقه اللي شار ليها الكاتب جيم الخليلي في الكتاب ديالو بارادوكس، واللي دوا فيها على عده مفارقات علميه، واحده منهم مفارقه اولبرز. خلينا نرجعوا شويه للور. في القرن ال15 جا واحد العالم فلكي سميتو كوبرنيكوس باش يثبت لنا ان الارض ماشي هي المركز ديال الكون، وانها بذاتها كتدور حول الشمس، والشمس هي المركز ديال الكون. يعني دزنا واحد النظام اللي هو جيوسنتريك وواحد النظام هيليوسنتريك، الا انه السؤال بقى مطروح. النموذج ديال كوبرنيكوس ما قدرش يفسر لنا علاش السما كحله في الليل. هاد التساؤل بقى مطروح قرون من بعد، وخا جاو موراه علماء كبار بحال يوهان كيبلر وبحال هالي، توصل الدور على الصديق ديالنا والبطل ديال الفيديو اولبرز اللي عاش في القرن 19. في داك الوقيته كان معروف ان الكون فسيح وفيه مليارات النجوم، ومع ذلك السما كحله في الليل. فالحل اللي جا به اولبرز كيقول ان السما كحله في الليل حيت كاين واحد النوع ديال الغبار كوني ما كيخليش الضوء ديال النجوم البعيده يوصلنا، يعني كيحجب علينا الضوء بحال الضبابه مثلا. داكشي علاش ما كيوصلناش الضوء. المجتمع العلمي فرح بهذا التفسير اللي جا به اولبرز، وقال له انت اللي كاين وما كاين ما احسن، وشد في هذا التفسير. ولكن بحال ديما ضروري ماشي حد اللي خسر الحفله. في عشرينيات القرن الماضي جا واحد العالم امريكي اللي مشهور وسميتو ادوين هابل، وكان عنده احسن تلسكوب في الوقت ديالو. قدر من خلال الملاحظات ديالو انه يبين ان الكون فيه توسع، وان المجرات والنجوم اللي كنشوفو كيتباعدوا، وسرعه التباعد بيناتهم كتناسب مع المسافه اللي بيناتهم. يعني الا عندنا جوج ديال النجوم قراب من بعضياتهم، السرعه ديال التباعد ديالهم غتكون بطيئه. ولا كانوا عندنا ديجا جوج ديال المجرات او جوج ديال النجوم بعاد على بعضياتهم، فراه السرعه ديال التباعد كتكون كبر. اييه وكي دار هو عرف هادشي؟ سير. الحقيقة السؤال اللي طرح البوالي ماشي سؤال غبي، وإنما سؤال منطقي ومن حق كل واحد يطرحه. باش نفهمو كي دار إدوين هابل تعرف أن المجرات كيبعدوا علينا، فخصنا نفهمو واحد القضية. الضوء هو عبارة عن موجة، والموجة كتعرف بما يسمى بالطول الموجي the wavelength، وهذا الطول الموجي هو اللي كيعطينا اللون. يعني الأحمر عنده طول موجي معين، الأزرق عنده طول موجي معين، وكذلك ومثال بقية الألوان اللي كتشكل الطيف الأبيض. كنلاحظوا واحد الحاجة، ملي كيكون الضوء كيبعد علينا فراه الطول الموجي ديالو كيتزاد. هادشي اللي كيعني ان اللون كينزاح لجهة الأحمر، من بعد كيولي تحت الأحمر، يعني ما يمكنناش نبقاو نشوفوه، كيولي أشعة تحت حمراء غير قابلة للرصد بالعين المجردة. هادشي بحال كان كيبعد، بحال كان الضوء كيقرب لعنا فإنه كينزاح بالعكس، كينزاح جهة الأزرق، ومن بعد الفوق بنفسجي تا هو اللي ما يمكنناش نرصدوه. هادشي اللي كيتسمى في العلم بتأثير دوبلر The Doppler Effect. دابا عرفنا النقطة الأولى من بين جوج ديال النقط باش أننا نفهمو علاش السما كحلة في الليل. النقطة الثانية بكل بساطة هي أن السما كحلة حيت الكون مخلوق، حيت الكون عنده بداية وماشي أزلي. الكون بحالو بحالنا تا هو عنده عقد ازدياد، غير هو ما كيجيبوش من المقاطعة. وهذا الشيء اللي توضح في الستينات بناء على الأعمال ديال إدوين هابل
اللي تطورات من بعد وعطاتنا الميلاد ديال نظريه في علم الفلك جديده كتسمى بنظريه البيج بانج اللي ممكن نطرقوا ليها في المستقبل. هاد النظريه ثبتت لنا ان الكون ديالنا ماشي لا نهائي، وانما الكون ديالنا عنده بدايه وعمره فقط 13.7 مليار سنه. يعني الكون ديالنا مازال طفل صغير ويلاه كيكبر. سرعه التوسع ديالو في ازدياد، وهادشي اللي سميناه The Expanding Universe. دابا عندنا الادوات باش نجاوبوا على السؤال ديالنا. بما ان الكون عنده بدايه، فراه كاينين شي نجوم اللي مازال ما وصلناش كاع الضوء ديالها، حيت عمر الارض هو فقط 4 مليار سنه مقارنه بعمر الكون. ولان الكون في توسع مستمر، فداك الضوء ما كيقدرش يوصل للارض. ممكن تصوروا هذه بحال لعبه ديال تامبل ران، داك السيد اللي كيجري كيهرب من الوحش هو الضوء، والنهايه ديال الطريق هو كوكب الارض. ولكن داك الطريق ما عمرها كتسالى، داك الطريق كتبقى ديما كتزاد وداك السيد كيجري. نفس القضيه مع الضوء في الكون، كل ما الضوء كيقرب لعنا كل ما الكون كيتوسع وما كيقدرش يوصل لعنا. وحتى الا وصل فتفكروا تاثير دوبلر، بما ان المسافه بعيده وداك النجم راه كيبعد علينا، فان الضوء كينزاح نحو الاحمر. مثلا كيدوز من الابيض للاصفر، برتقالي، احمر، موراها يدخل في ما تحت الاحمر. ما كنبقاوش قادرين اننا نرصدوه الا من خلال التلسكوبات او الادوات اللي كيستعملوها الفلكيين باش انهم يشوفوا هذا النوع من الاشعاعات. النقاط اللي كنشوفوا في السماء في الليل هي عباره عن النجوم والمجرات اللي هما قراب لينا، كتسمى في علم الفلك The Visible Universe. هذا هو الكون اللي ممكن اننا نشوفوه وما يمكنش نشوفوه موراه. يعني الجواب على السؤال ديال علاش السماء كحله في الليل بكل بساطه هو لان الكون عنده بدايه ولان الكون كيتوسع. يعني المره الجايه ملي يسولك شي حد غتعرف باش تجاوبو، وممكن تعاود تشرح ليه هادشي كامل، اولا بكل بساطه تبارطاجي معاه الفيديو وديروا بجوج بكم لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس. ولا ما كنتوش شفتوا الفيديوهات القدام تهبطوا تشوفوهم. وبيس اوت.